كما كتلاحظوا المئات ديال الناس كيصليو غير في الدص. كناجدوا كنطلبوا من صاحب الجلاله الله ينصرو والله يخليه لينا والله يطول لنا عمره باش هاد الناس يفتحوا لنا هاد بيت الله. كما كتشوفوا حنا كنصليو المئات ديال الناس كنصليو غير امام المسجد كامل، ما خاصها حتى شي حاجة. شعلوا الضوء ديالو في شعبان وفرحنا، قلنا غيفتحوا الباب ديال المسجد ديالنا، والحمد لله كما كتشوفوا المسجد كامل ما خاصو حتى شي حاجة، المنبر الفراش كلشي مسدود، الله اعلم علاش مسدود. كتشوفوا الناس، كتشوفوا والدينا امهات ديالنا كيصليو غير في الديور، واحد 4000 ديال l'appartement ولا اكثر من 4000 ديال l'appartement. قسما بالله ما كنسمعوا الاذان ديال المغرب، الاذان ديال المغرب قسما بالله الا قبيلة انا مخرج راسي من الشرجم باش غير نسمع الاذان ديال المغرب ما كاينش. ودابا كناشدوا هاد الناس المعنيين بالامر الله يجازيهم بخير يفتحوا لنا هاد بيت الله. حتى حنا كيما الانسان، حتى حنا راه مسلمين، حتى حنا كنبغيو نصليو، حتى حنا ها الجامع كامل فيه الضوء، فيه الفراش، فيه المنبر، فيه جميع، فيه الاجهزة ديال الاصوات كامل مكمول مسدود. علاش مسدود؟ الله اعلم. كناجدوا كنطلبوا صاحب الجلاله الله يخليه لينا والله يطول لنا عمره باش هاد الناس يفتحوا لنا بيت الله. وما هادي 10 سنين اصاحبي وحنا هنايا، هاد الساكنة هادي ما كاين والو. هاد المسجد اللي حنا قلنا جاب الله بعدا هادي باش غادي تفتح وداك الشيء، ها انت كتشوف ما الناس كتصلي برا، وبدات تشتاش وبدا كل شيء، كنسمعوا لا اذان لا حتى حاجة. هي المنصورة هذه، هذه هي المنصورة، والو، لا ترفيه فين يلعبوا الدراري، لا حمام، لا والو، بحال ساكنين في الدوار، مازال كنا في الدوار دون مرافق، ما كاينش والو، لا مرافق لا والو. عندنا هذا الجمع هذا قلنا غادي نصلوا بيت واحد داك الشيء، ما كاين والو. كاين واحد الجامع راه ليه شوية ضيق، ما صلوا فوق الحجرة، لا الله يهدي ما خلق وصافي. بالنسبة للساكنين هنا راه كاين واحد 10000 ديال البارتمات اللي كاينين هنايا، يعني المرافق ديال ما كاين المرافق والو، ما كاين لا الجوامع، ما كاين لا حمامات، لا حتى حاجة، لا سبيطارات، لا والو. يعني كاين مسجد، داك المسجد يعني مؤقت، ماشي يعني غيكون ديما مؤقت، كيصليو الناس على برا بزاف بزاف، يعني ما كاين لا حمام لا مسجد لا، يعني المسجد هو كنا نتسناو دابا عامين، هو حاليا ما كاين يعني والو، باقي هو غيتحل هاد السيمانة، يعني كنتسناو ما والو، ما كاين حتى حاجة. بالنسبة للعيالات يعني ما كاينش فين يصليو، يعني كيبقاو يصليو في الدار، يعني كيبغيو الناس يمشيو، العيالات يمشيو للمساجد وداكشي، ها هو ما كاينينش، يعني ما شي حاجة ما كاينه موجودة، يعني باقيين كنتسناو كل سيمانه كيقول غيتحل هاد السيمانة، غيتحل هاد السيمانة، لكن والو، ما كاين حتى حاجة. هذا هو اللي كاين اخويا، نطلبوا الله يديروا معنا شي حل في هذا المسجد ان شاء الله. هذا هو اللي كاين. السلام عليكم سيدي. هاد الجماعة سيدي هادي عامين هو مصلوح مكمول ناضي، حنا قلنا العام اللي داز ان شاء الله غادي يتحل، ما تحلش. هاد العام ان شاء الله هذا اللي دابا قلنا كاين الامل يتحل 100%، بان كنتفاجئوا باقي ما تحلش هاد العام هذا. منين كاين مشكل العلم لله. واحد الخبر مع سيدنا نصره الله عطاه خبر باش جميع المساجد في جميع الممالك في جميع المملكة يتحلوا، الا هاد الجماعة ديالنا هذا كاين اللي مرمم، كاين الناس قالوا لنا كاينين مرممين وحلوهم صلوا فيهم. هذا ديالنا كامل مكمول مفرش فيه التريث فيه كل شيء وباقي ما حلوش، ما عرفنا منين كاين المشكل. كنصليو انا على برا، هادشي اللي طلع، هادشي اللي كنصليو على برا، وكنطالبوا المسؤولين ومن الجهات المعنية بالامر دخلنا في هذا الامر الله يرحم الوالدين. والله الاذان والله ما كنسمعوه، كنشعلوا هاد التلفازه باش نسمعوا الاذان باش نفطروا، والله ما كنسمعوا الاذان. الله يرحم الوالدين. وكنطلبوا من الجهات المسؤولة بهاد الجهة هذه ان شاء الله يحل لنا في اقرب وقت ممكن، الله يرحم الوالدين. قبل مغادرة الفيديو لا تنسوا الاشتراك في قناة 7 جوغ والضغط على زر الجرس للتوصل بآخر الفيديوهات.